نتواصل بالمحبة نتواصل عالخير الحكي بيضل وبنعطيك الخلاصة يابا وبنعطيك الخلاصة وضيافي ولا أطياب بالقعد بيرتاح البال لا بنمل ولا نتعب يابا لا بنمل ولا نتعب أهلا وسهلا بالشباب. أهلا وسهلا. اليوم أحلى الألعاب. أكيد محضرنا مفاجأة جميلة جدا. وكنا راح نجيب شيش وكباب. الله. بس غيرنا كل الفكرة وانتوا واقفين على الباب. على الباب. الله. ويا حلاله ويا مالي. يا نعم. حلاله ويا مالي. بفع زجال أبو شريف. أنت كبير حج، طول عمرك كبير. الله. عن جد محظوظ. كمل. ما إيه؟ جيب الحظ أبوي. أبوي بيجيب الحظ. طول عمرك كبير. أيوة. ومنور مهما يصير ويصير. الله الله الله. هي هالشعر هذا. عندك هالكتاكيت أحلى العصافير. أيوة. وعندك السيد براء أبو لا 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 أنا تهزأت يا رجال. لا لا لا. أنا تهزأت يا لا رجال. لا. وعندنا أبو البر أحلى الأزاهير. الله. شوف الفرق بين فكر عصوم اللي حكى مش أنا. بعرف شوف الفرق بين زجال وسجال. بالضبط. بين الزجال والزبال. بدي احكيها بس والله مش قادر عشان حلقة بس. أنا كنت أحكي أبو لا انا بحكي عن الاخ عصومي. واضح انه ثقافته الزجليه غير شكل. حج هذا الفرخ من هذا لا هذا لا. مش شرط. ايوه ايوه. هذا شيء طائف شوف. لا ما شاء الله استهلال طيب صراحه. بعدين اياد كان بيحكي انك اب بتجيب الحظ. محظوظ انا صح. عندك في منك ميداليات عليها بلعبتي. أقول لك يا أهلا وسهلا بعمري. 99 100 مليون ألف اهلا وسهلا اهلا وسهلا فيك. والله انك قلبي انت والله انك قلبي. شو رح محضرنا يا استاذ خالد؟ اليوم بدنا نلعب لعبه انه بنخلي كل واحد نطلب منه خلال نص دقيقه يحكي جمله. ايش ما بده يحكي عشان هيك دخل علينا الزجل يعني اللعبه لفظيه. لا بدون حرف بدون حرف. بنقول مثلا بدون حرف العين او الخاء. طب ناخذ مثال مثال. هلا بدي احكي لابو البر. بنعد له نص دقيقه ستوب واتش عند وليد. تمام. وبنقول له مثلا هي تجربه طبعا. تجربه هاي. تجربه. بدنا يا ابو البر تبلش تحكي لنا جمله ما يكون فيها حرف الباء. اوف. كم التايمر؟ 30 ثانيه. طيب فيها نبلش؟ بدكم دقيقه ولا 30 ثانيه؟ 30 على يا دوب. اوكي يلا بلش. يلا 5 4 3 2 1 جو. لما كنت رايح المدرسه وشفت استاذ الانجليزي وسالته ايوه بالله عليك عندك حصه اليوم حبيبي يا تعطينا اياها يا استاذ. قال لي عندي. روح على صفك. ايوه. لا اهفك. ايوه بالكف. لحظة احنا اتفقنا هي تجربة. اوكي تجربة هاي بس المهم ايه صح. اسمع ندير بالنا بغلط. ايوه بدنا نغلطه طبعا بدنا نساعده بالغلط احنا. طيب عرفتوا الفكرة وين؟ شوف واحد ثاني غيري. يلا بدنا نبلش من عند مين؟ على اليمين. عند جنى. اياد عشان نطعم. ولا عند عصوبي؟ من عند عصوبي. جنى من عند انا. يلا من عند جنى. اعطيها المايك. بدنا يا جنى تحكي لنا خلال نص دقيقة شيء بحرف ما يكون يعني جملة او كلام بس كلام مفيد مش كلام خرطة طبيطة. مش ايوه ما يكون في حرف الجيم. الخاء. ايوه سهل. يلا 1
2 3. ديك المرة بسرعة اسمح. رحت على جمعية وشريت خروف. أشياء. خبز. خروف. خروف شريت أشياء زاكية من أوكي. مخبز من الجمعية. وخيار وخوخ. طيب لحظة، أخذتي بالليمون؟ إيش؟ بسرعة بسرعة، أخذتي ليمون؟ أخذتي ليمون؟ لا ما أخذت. ما أخذت. يلا حاجة تحصل خ. تايمر اول ما حكيت. عم بتطول. يعني ايش؟ خلص التايمر. لا بس يعني فازت؟ يعني فازت. فازت. يلا خليها على دقيقة. كل حال مسؤول الافخاخ يبقى وفخ وبراء. برا. يلا ما بالدور دور على يلا الصوبة. دور على الصوت. حج أنا بدي خليها دقيقة لأنه عم بيطولوا. طيب اوكي خليها دقيقة عشان وليد خليها عشان ناخذ دقيقة اسئلة نعطي اسئلة لأنه في كمان. عم بتطولوا. يلا. عشان نعطي اسئلة لا، بخرب لا، لا، بيته. تمام يلا 1 2 بدنا حرف نختار. حرف جيب وين؟ واحد. إيش في؟ شوف صح. حرف الفي. بدنا سين. حرف السين. أوف. ما يكون صعب. حرف السين. توكل على الله. يلا. يلا قول بسم الله. يلا قول بسم الله. قول بسم الله وتوكل. يلا 1 2 3. قول بسم الله وابدا. هذاك اليوم أيوة. رحنا انا ووليد ايوه. على السفينة. على ملعب كرة القدم حلو. عشان نلعب كرة قدم. كنتم بسيارة ابوك ولا وليد؟ كنتوا مستعجلين مش مستعجلين؟ رحنا بالباص. ما كنتوا مستعجلين؟ أوكي. ما كنا ما كنتوا مستعجلين؟ ما كنا ولا طب مشيتوا بسرعة ولا ببطء؟ طيب كمل. شوي أحسن. ما كنتوا لا مسرعين؟ تسكت. لا كمل. وصلنا على الملعب كان سليم موجود هناك؟ لقينا الشباب وسالم؟ ابراهيم وشاكر اها ووليد. وسالم؟ ما كانش موجود. ما كان سالم موجود. طيب ثاني بقى. وسمير؟ لعبنا شوية كرة. حلو. طبعا كان في الجول كيبر. ولا سمير ما كان موجود بيلعب معكم؟ لا ما كان موجود. لانه اجى بسرعه هو. انتوا ايش لأنه كم هو- كم لاعب؟ بس كم كان لاعب؟ مين كان الهجوم؟ كم ايش النظام؟ خماسي شاكر سداسي؟ هجوم. بس كان سريع. بطيء. على أي كان- أساس لعبتوا؟ سداسي ولا خماسي؟ بس خلص. ليش اوه محسسني انك بتغش؟ ما بدي اغش تايمر لحالك. يلا دور عصوبي فاز. دور ابو شريف. انا بدنا ما عندي تحكي أمور لنا لفظية. شيء بدون حرف الراء. أوه صعبة. يلا 1 اسمع ما حد يسأله شيء لحاله بيه. طيب 2 3. كنت مداوم نعم. اول امس صح. وكان الدوام يوم الأربعاء كان؟ طويل. كان الاثنين. اثنين. أوكي. والاربعاء عندك الاربعاء. الدوام كان طويل اه وممل ايوه. ولكن يعني بس مريح بنفس الوقت. يعني شو بدي احكي لك الاستهتار في العمل. استهتار ايوه. حرف الراء. استرخاء طلعت. بس استرخاء برضه يفكر ما برضه فيها نفس الشيء. ما انا بقول لك يلا دور وليد. يلا حرف ايش بالله عليك؟ حرف انا التايمر انا هي عندي التايمر. حرف واو، بلاش واو. يكون حرف واو، الدال. واو. حرف الدال. ده اه ليه بدون حرف الدال؟ سهل دال. ما بيحكي واحد دال كثير. إيه. يلا. هذا بنخليه يحكي. اوكي 1 2 3. فيك تعد من 1 ل3 بسرعة؟ شو بدك؟ عد. احكي شو بدك؟ شو بدك؟ قال لي شو بدك؟ قال لي شو بدك؟ اسرع واحد. اقل من 15 ثانية. اقل. نعطيه اسمع، نعطيه فرصه لانك مش فاهم لسه. اعتبره مش فاهم. يلا يا رجع مرة في تايمر. ثلاثة قبله. حرف الدال. نعم حرف الدال. يلا جاهز. 1 2 3. فيك تعد من 1 ل3 بسرعة؟ امبارح كنت بالجامعة اه وكان عندنا كلاس ايوه جدا ممل. جدا جدا لسه ما بلشنا. اسرع فاشل. وليد يلا يا إياد. عايزه فشل. يلا اياد حطوا له حرف الألف. بدك تحكي لنا بدك تحكي لنا دمرة. جملة. بدون حرف الألف. لا والله لا تاكل بدون هواء. حرف- بدون حرف تاء. التاء. سهل. سهل يلا. اي حرف. تاء. توكل على الله. بأول يوم في المدرسة. شو تكون مدرسة؟ أول يوم بالمدرسة رحت هناك. اعطوه فرصة اعطوه فرصة اسمع. كمل عادي كمل. صح رحت يلا، تفضل. ما هي رحت. اوكي تفضل. احسب له. عيد. عيد. لا من اول. فلما صار
بالمايك بالمايك. لا قبل ما يصير بالحصة الأخيرة. الحصة الأخيرة كانت بس عادي. معلش زي وليد نعم عادي زي وليد وعمو مراد نفس سألونا الشيء. سؤال. وليد عادي وعمو مراد احنا بنتقبل الفوز والخساره. نعم عادي. زي وليد وعمو مراد. لسه انت احسن ما من بتقبل وليد. خسارة. وليد من اول ثانيتين حبيبي لسه اول كلمه حكاها اول كلمه. عادي. يلا دوري انا. يلا دورك. اي حرف بدكم؟ لا ألف صعب كثير يعني أي مد أي كذا صعب. لا حج حرف كاف. الكاف كاف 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 كاف. كاف. لا تايمر. تايمر. يلا تفضل. 1 2 3. وين كنت امبارح؟ من اجمل ايوه الايام نعم. اللي كانت اللي بقضيها بقضيها مع اصحابي نعم واحبابي نعم. ايام بيت الحج. الله. طيب لما بنلتقي على المحبة طب ممكن تقعدوا انتم والأخوة على الكنباي. على الكنبايه ولا على الكراسي؟ والألفة نعم وبنتناول الحلويات نعم. والفواكه وبنشرب الكستنة. الشاي بس مين كان معك عفواً؟ والقهوة. مين كان معك؟ أحبابي مثل وإخواني مراد براء ايوه. عصومي. انتوا كيف كنتوا تشربوا الشاي؟ هيك باين 7 ثواني كان. ثواني. خسر الحج. يلا شو برو. أي نعم. يلا برو. لا جد. لا برو. يلا برو. انا منسحب. برو بدنا أي إشي ما فيش حرف اللام. لا اوه سهله. طب اللام الشمسية محسوبة؟ كل اللامات شمسية الشمس. قمرية. ما هي حرف اللام الشمس والله محسوبة. هي محسوبة. إحنا المكتوبة يعني الملفوظة لازم صح؟ تلفظ ولا تكتب. يا سيدي بدناش تكتب ولا لك تلفظ. الشمسية القمرية وصحباتها. والله صعبة معلم. يلا 1 مش ورطني كتير بالكاف. صعب. لا سهلة. يلا كاف خذ سهلة اللام. يا معلم. يلا براء يلا. 1 لام. 2 3. أنا بحب اللبن. لما يكونوا الشباب اللمة الحلوة. لا تسكت. ما بصير تسكت. براء لا ما بصير. لا اخرس الشاب. لا تسكت. لحظة بنعيد. سكت. إذا سكت عيد. لا والله غير. لا يستر عرضك والله. لا بديها 19. يلا يا رجل. 1 2 3. أنا بحب الطبيعة كتير. الطبيعة. اوكي. بروح ايوه تركب على الجمل. على الملعب. وديان ما بصير تسكت. وسهول. اوه صعبة معلم. ولا صعبة. تكمل زيي. والله 53 ثانية. صعبة. إيه. يلا صعبة. دور جادو. حرف العين. حرف الواي. العين. لا أعطيه حرف إنجليزي عشان عين. يفوز. العين موافقين عين. حرف العين. يلا ما تقول حرف العين أبدا. لما أيوه. كنت هتخربطوه. في بلعب السفينة. في السفينة. السفينة. حلو. هي غنى المدرسة بقى. يا جماعة كنت بلعب عادي ما في عين. يا قلبي انا حبيبي والله أحسنت. شكرا. عافية عليكم شباب. أنا بقول إياد وجادي ما حد فاز لازم الحمد يفوزوا لله. فخري. لا فازوا جنى وعصومي كان- فازوا. والتصفيات لا جنى كان نص دقيقة. أنا نعيدها دقيقة. عيدها. كانت أيامها نص دقيقة. عصوم خسر. لا فاز. لا فاز. يعني أنا وياك اللي طلعنا أسود. كلنا خسرانين. والله. والله جنى. واضح. بس جانا نص دقيقة. عيدوا. بالله عيد. يا بعيد لجنى بنختم عشان حلينا حلويات ولا شو. وشرب عصوبي. حرف اللام برضو. قهوة. الله لازم يكون في عندك تحدي. بدنا حرف الواو. لا الواو. الشين. الشين. يلا سهلتك اياها سهل. بس برضه حنوقعك 2 3. تفضل. مرة رحت على الشركة. على الجمعية انت جميع نفس المدرسة. ما في الجمعية؟ غيركم. ما في تروحوا اماكن ثانية. وأخذت واشتريتي أغراض اه بحتاجها
يا خوي انت يا ثابت. كتير. شوربة. كتير كتير كتير. محتاجها. واحتاجها كتير كمان برضه. ضرورية. هلا انت بتاكلي بالشوكه والمعلقه ولا بالشوكه فقط؟ بالمعلقة. طب بتحبي الشاكريه؟ لا. طب ليش؟ اكثر اسمع فيكي تحكي شوف مكسرات شوكولا. ما بحبها. شو فيكي بتحب تحكي أكثر؟ هابو جيتا. لا ما بعرف. لا فيك تعرفتي شو حكيت؟ جنى. طب الشعشبونات اللي بتطلع عندكم عند البيت كم شعشبون؟ ما بعرف ما بتطلع. ولا شعشبون؟ لا تطلعي هون. بيطلع اشي عندكم؟ لا. ولا اشي؟ طب انتوا عندكم شركة؟ لا. طب احنا شو في عندنا بالغرفه غير الباب؟ ايش زي الباب؟ بس ما هي ساكته ما انا كنت اورطها، كنت احاولها لما تشووا شو اسمه اللحمه بتشووها بالسيخ ولا بالشبكه؟ حط لك بالسيخ. لا اذا ما عندكم شيء قصدي سيخ كيف تشووا اللحمه؟ بالسكينه. على كل حال شكرا لك يا جناوي وبمناسبه راح تحلينا انت او قهوة، وليد قهوة. يشربوا لنا القهوه. قهوة حلويات. حلينا. كل اللي خسروا حياكلوا حلويات، اللي فازوا ما حياكلوا. مظبوط جنى يا جنى. مظبوط. اللي خسروا حياكلوا حلويات، اللي فازوا ما حياكلوا. شين. ايش هي قهوه عربيه؟ يلا قهوة عربية. في حرف الشين؟ لا. اوكي هات. يلا صار ايوه تكة. بس جنى على الصبح عند يا عمو. جنى يا جنى. بعطيك حرف الكاف سهل، تعطيني حرف اللام. خلاص والله العظيم. كيف والله الشعر. ايش هذه زي بدي ابدا كورن فليكس؟ هذه آخر جولة. امم لازم أنا خليني أختار بين اللي ده انا خلصنا الحلقه كلها يعني. لا ممكن أختار بس آخر. اختار عادي اختار. اختار. اطلعي اخرج. أوكي. بابا. ثلثين هذول. يلا. بدي تسلم ايدك ابو خالد. بدون حرف الدال. اوه دال مين بيستخدم حرف الدال اصلا؟ بدون حرف الدال. هذا بنصح لا لا. والله شكلها طيبة. احكي لنا جملة لحظة. بدون حرف الدال. الدال. كم واحدة تربح خلاص. هيك الحمد لله شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بدون حرف الدال. الدال. الله بدك كمان بدي اجيب شغله ثانيه. اسمي فاضي وفاضي. حلو والله اللعبه لطيفه. صح؟ طب شو خلينا نقول بتنشط الذاكرة. طب شو رايكم خلص بابا ما حكينا. طب احكي جملة بحرف الدال بدون حرف الدال. ذهب انا بحب الدال. ذهبت رحت الى مرة أنا على السوق واشتريت مجموعة من الأغراض. وهي مصنوعة من الذرة. مصنوع الذرة، مصنوع الذرة. مصنوعة من الذهب. ها؟ لا احسنت يا اياد، لقد خسرته. ستذهب الى السجن. طب أنت احكي اوكي. إشي ما فيه شريت ذرة. انا برايي نمشي خلاص. لا احنا نحن انا وياد تاخذ عوابك. انا عن نفسي بدي امشي شرفتونا يا يا اخوان. سيدي اهلا وسهلا فيكم. انا مستعجل لاني كيكم كنت ضلوا انا خليكم ابو بر. بدي اروح. طب الفنجان أنا ما فيها. المعلم حط لي كورن فليكس عبالي يا تمه اذا طب اعطيه شويه خبز. تجيب البيت نجيب معكم. ماشي خلاص. يا اهلا وسهلا. السلام عليكم. شرفت ابو البر. إلى اللقاء. مع السلامه. حياك مع السلامه. خليك ابو شريف خليك. سلم ابو البر. حبيبي الله يسلمك. مع السلامه. السلام عليكم. حياكم الله. حياكم الله. وين رايح؟ شوفكم عند برج جاي مع بالسيارة؟ بده يوصل وصلك؟ يوصل. لحظة ابو البر خذ معك يا مراد معه سيارتهم. تعال السلام عليكم. هلا ابو شريف شرفتنا. خذ معك نجيب معك الحلقة الجاي. نجيب معك اللقاء الجاي. ايه رجع وراء ليش رجعت؟ دائما ان شاء الله. ليه رجعت؟ عشان رجلكم فنجان والله. نجيب معك حياك الله شرفت في امان الله. حياكم الله. وين حاط سيارتك ابو الشريف؟ إلى نتحاكى ونتواصل بالمحبة نتواصل. عالخير الحكي بيضل وبنعطيك الخلاصة يابا وبنعطيك الخلاصة.
البال لا بنمل ولا نتعب يابا لا بنمل.